بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نكمل مع مقرر ميكانيكا المواقع الثانيين الدرس الأول Pipe Networks المحاضرة قبل الأخيرة نحاول في خلال هذه المحاضرة معرفة أو حساب Pipe Sizes and Pump Shift Power لما يكون عندي شبكة من الأنابيب زي ما موجود في الرسمة من تحت هنا تم أعطائي The Slope 0.002 and CHW اللي هي رح نستعملها في Heisen-Williams Relation 130 وأعطاني أيضا إيش Efficiency of the Motor and Pump is 75% قبل ما نبدأ يلزمني استعراض Heisen-Williams Relation واللي هي Empirical Correlation يعني معادلة تم معرفتها أو استنتاجها عن طريق تجارب عديدة هذا ما يسمى Empirical Correlation يعني بدون نظريات علمية لكن من تجربة يتم استنتاج معادلة وهذه المعادلة تربط دي الديامتر بإيش بالدي شرش وأيضا السلوب اللي هو معطى وهي HW اللي قلنا هنا أيضا معطى فهنا عندي التنك الأساسي اللي فيه الماية على ارتفاع 100 متر راح يضخ الماء عن طريق Pump والPump هذه يضخ الماء في أنبوب الأول اللي يطوله 1000 متر ثم يتم ذخ الماء في أنبوب ثاني 800 متر 3000 متر 4000 متر 5000 متر 6000 متر 500 متر و7 800 متر هنا يجب الإشارة إلى إيش؟ إلى أنه كيفية حساب الدي شارج بالنسبة لكل Pipe تتم بصفة عكسية فمثلا عشان نحسب الدي شارج في الPipe رقم 5 يلزمني إيش؟ نحسب الدي شارج في النقطة F مع الدي شارج في النقطة G مع الدي شارج في النقطة H لو بغيت نحسب الدي شارج في النقطة أو في الPipe رقم 3 يلزمني إيش؟ نحسب الدي شارج هذا ثم الدي شارج في النقطة C ثم الدي شارج في النقطة D ثم E ثم F ثم H ثم G فإذن حساب الدي شارج يلزمني نحسب بطريقة عكسية في الجدول هذا تم استعراض أو حساب تحسب الدي شارج الدي شارج الدي شارج الدي شارج زي ما قلنا يتم حسابها بطريقة عكسية يعني تحسب الPipe رقم 7 6 5 4 3 2 وأخيراً واحد اللي يجمع مجموع الفلوريت بالنسبة للديامتر استعمال معادلة هايزن عن دوليام اللي قلنا فيها ايش فيها الدي شارج سلوب and CHW هذهم الثلاثة أصبحوا معلومين فإذن نقدر نحسب الدي شارج بالنسبة من البيب 1 إلى البيب 7 الهيدلوس باستعمال المعادلة انه سلوب تساوي هيدلوس على البيب لانكث يعني هيدلوس يساوي S أو سلوب في ال L فالهيدلوس يتم استنتاجها هنا ايش بطريقة سهلة على حسب المعادلة هذه هنا خلصت المحاضرة لكن ما خلصت المسألة ان شاء الله الحصة القادمة ان خلصت المسألة وينتهي الشابتر ان شاء الله السلام عليكم ورحمة الله